دونك في هذا ليكزومبل هذا غنحاولوا نشوفوا كيفاش كنتريطيو شويه لي فيشي تكست. دونك غندوزو نكريو شي فورم جديده، نديرو لها اجوتي فورمولير ويندو، غنسميها فورم فيشي اجوتي. دونك هنا غنديرو واحد لابيل، لابيل غنمشيو نسميها لين، شونجيو لها لا طاي ديالها، وغنديرو زون دو تكست بوكس. تحت هادشي نديرو واحد البوطون، هنا بوطون، هاد البوطون غنسميه اجوتي. اون فوا نكليكي عليه، اون فوا نكليكي على هاد البوطون هذا، لي دوني كيتزاد لي لين، خصني يتزاد لي لين فواحد الفيشي تكست. دونك هنا غنديرو بوطون نسميوه اجوتي، نديرو اجوتي لين فيشي. دونك نكليكيو على هاد البوطون هذا. هنا اول حاجه خصنا نفتحو الفيشي، وعن طريق واحد لا كلاس اللي هي ستريم ورايتر، لان كنفتحو بها الفيشي او مود اكريتور. دونك ستريم ورايتر كلاس نسميها فيشي ايغال نيو ستريم ورايتر، وكنعطيوهم بارامتر ديالها الشومان ديال الفيشي. بحال دابا نقدر ندير فيشي دي دو بوين سلاش فيشي، نسميها فيشي بوان تي اكس تي، بمعنى كنقول له فتح لي هاد الفيشي هذا اون مود اكريتور. واحد الخاصيه عند هاد لا كلاس هادي بيان سور خصني امبورطيها، ان الفيشي الا ما كانش كاين كتكرييه، ولا كان كاين ديجا كتاكرازيه. دونك هنا الفيشي الا ما كانش كاين كيتكريا اوتوماتيكمون، ولا كان كاين شنو كيوقع؟ كيتاكرازا. دونك غنديرو موراها فيشي بوين رايت لاين. وشنو هو التكست اللي بغينا نكتبو في الفيشي؟ هو تكست بوكس، الكونتوني ديال تكست بوكس 1 بوين تكست بوين فيرغول. موراها نفيرميو الفيشي ديالنا فيشي بوين كلوز. باش يتفيرما الفيشي نحاولو نديرو شي تيست. دونك ديجا خصني في ديماراج يفتح لي فورم فيشي، نمشي لهنا فورم فيشي دونك غندير هنايا لين واحد، غنكليكي على اجوتي لين. دونك عطا هنايا ديما هاد المشكل هذا سو عندي جوج سوليسيون. ملي يكون عندي هاد المشكل فونتي سلاش في هاد الشومان في هادي لوكازيون، سوا ندير زيد الثانيه، ولا كنمشي في الاول باش كنقول له انا شومان كنزيد اروباس في الاول، يا اما نزيد التاليه هاد ندوبليكي هادي، ولا نمشي ندير اروباس. دو سوليسيون كوريكت. دونك دابا في المودرن شويه انك تزيد اروباس افضل. لين واحد وندك على اجوتي لين. غنمشيو نشوفو هاد الفيشي ديالنا في لابارتيسيون دي سميتو فيشي بوين تكست. نمشيو للبارتيسيون دي، ها هو فيشي، دونك هو فيه لين 1. غنحاول في ليكزيكسيون دابا نزيد لين 2 اجوتي لين. نمشي نفتح دابا فيشي 2، ولات كاينه فيه غير لين 2 ما بقاتش لين 1، لان هذه خاصيه من الخاصيات ديال هذا ستريم رايتر. يعني ملي كتعطيها الشومان ديال الفيشي، هي الا كان كاين كيتاكرازا كاريمون، يعني ماشي كيغاردي داكشي اللي قبل ويزيد عليه، كيتاكرازا. دونك انا هنايا بغيتو يزيد عليه، الا كان كاين يزيد عليه، ولا ما كانش كاين يكرييه.
الا بغينا هذا كيتسمى مود اجو. مود اجو ماشي مود اكريتور، مود اجو. دونك الا درنا هكا راه كان كاين، خلينا الكود كما هو، لا كان كاين شنو غيوقع له؟ غيتاكرازا، ولا ما كانش كاين غيتكريا. يعني الا كان كاين غيتاكرازا وتكريا واحد اخر جديد. يعني ديما كتخدم في شي جديد في هذه الحاله هذه. كان كاين كيتاكرازا كيتكريا واحد اخر جديد، ما كانش كاين كيتكريا وصافي. دونك الا كان حنا بغينا الا كان كاين يبقى ونزيد عليه، ولا ما كانش كاين يتكريا، هذا كيتسمى مود اجو. لا بغيت نستافد منه خصني نزيد ترو هنا اون بارامتر. نتوما كتشوفوا بول ابند يعني مود اجو. ونجي دونك هنايا اون فالور بوليان ترو او فولس. دونك هادي راه صحيحه ترو. لا شونجمون ابخي دو كذا نو سون با ابليكي، اي حيت الفيشي هذا مازال ميكزيكوتي. هادشي علاش. دونك وقفنا ليكزيكسيون ديالو. لونسي ليكزيكسيون انوفو. دونك دابا نحاول نديرلو لين. بعدا ديجا خص الفيشي يكون فيرمي، الفيشي انا ماشي هو هذا. دونك هنا غنديرو لين 3 ajouter، ligne 4 ajouter، ligne 5 ajouter. غنوقف l'exécution، c'est pas la peine. دونك هنايا ونمشي نشوف واش تزادوا لي. دونك ها هو دار لي ligne 2 3 4. دونك مود اجو.